واليوم سنتحدث عن أعظم 10 مبرمجين في العالم. هؤلاء المبرمجون هم المستكشفون في عالم تكنولوجيا المعلومات، وقد ساهم كل منهم بشيء غير تماما طريقة وصول الإنسان إلى المعلومات ووسائل الإعلام. هل تتخيل الحياة اليوم بدون تكنولوجيا المعلومات؟ دينيس ريتشي. كان دينيس ريتشي عالم كمبيوتر أمريكيا بمجال علوم الحاسب الآلي، اشتهر وارتبط اسمه بلغة البرمجة C ونظام التشغيل لينوكس للدور الذي لعبه في تصميمهما. درس في جامعة هارفارد وحصل على شهادة في الفيزياء والرياضيات التطبيقية. في عام 1967 بدأ العمل في معامل بيل، وقد رأس قسم أبحاث البرمجيات بشركة لوسينت تكنولوجيز. حصل في عام 1983 على جائزة تورنغ بالمشاركة مع كين تومسون لتطويرهم لنظرية أنظمة التشغيل العامة، وخاصة لتطويرهم لنظام التشغيل لينوكس، حيث ما زالت تستخدم لغة البرمجة C بشكل واسع في تطوير البرمجيات البسيطة وحتى أنظمة التشغيل نفسها. بايرن ستروستروب. بايرن ستروستروب هو عالم كمبيوتر دنماركي، وهو الأكثر شهرة في إنشاء وتطوير لغة البرمجة C+. وحصل بايرن على دكتوراه في علوم الحاسوب من جامعة كامبريدج. أثرت لغة C+، بلغات أخرى مثل فورتران، C#، جافا وكثير من اللغات وC+. إلى الآن لغة برمجة عالية المستوى، وما زالت تستعمل من قبل ملايين المبرمجين. وهو أستاذ أبحاث متميز ويحمل كرسي كلية الهندسة في علوم الكمبيوتر بجامعة تكساس A&M، وأستاذ زائر بجامعة كولومبيا، ويعمل في مورغان ستانلي. بايرن كتاب لغة البرمجة C+، وكان الأكثر مبيعا في وقته، وقد تم ترجمته إلى 25 لغة مختلفة، ومن كتبه Programming Principles and Practice in C+ عام 2008 لغة البرمجة C. 2000 The Design and Evolution of C+ 1994 The Annotated C Reference Manual 1990. وقد حصل على جوائز عديدة، منها جائزة دوب. جيمس جوسلينغ. جيمس هو عالم الكمبيوتر الكندي، المعروف باسم مؤسس ومصمم رائد للغة برمجة جافا، وفي سنة 1983 حصل جيمس على دكتوراه في علوم الحاسوب من جامعة كارنيجي ميلون في الولايات المتحدة الأمريكية، وكانت رسالته للدكتوراه بعنوان التلاعب في القيود الجبرية. وبينما كان يقوم بالعمل على الدكتوراه، قام بكتابة النسخة الأولى من محرر النصوص. لينوس تورفالدس هو مهندس برمجيات فنلندي أمريكي، وهو المبتكر والمطور التاريخي الرئيسي لنواة لينكس. في البداية، استعمل لينوس نظام التشغيل مينكس، ثم استعاض عنه بنظام جنو، وكان عمره آنذاك 21 سنة. حصل مناصفة مع شينيا ياميناكا على جائزة الألفية للتقنية عام 2012، وهي تعادل جائزة نوبل في مجال التطور التكنولوجي. أندريس هو مهندس برمجيات دنماركي بارز، شارك في تصميم العديد من لغات البرمجة وأدوات التطوير الناجحة تجاريا. هو مخترع لغة البرمجة الشعبية C#، وكان المؤلف الأصلي لتوربو باسكال وكبير مهندسي دلفي. يعمل حاليا في شركة مايكروسوفت كمهندس رئيسي لشركة C# والمطورين الأساسيين في تايب سكريبت. تيم بيرنرز-لي، المعروف أيضا باسم تيم بي إل، هو مهندس إنجليزي وعالم كمبيوتر، يعرف بسبب اختراعه للشبكة العنكبوتية العالمية، والتي تعرف بالويب، وهو الآن أستاذ في علوم الحاسوب في جامعة أوكسفورد في المملكة المتحدة. قدم اقتراحا لنظام إدارة معلومات في شهر مارس من العام 1989 ميلادية، ونجح في منتصف شهر نوفمبر من نفس العام في تنفيذ أول اتصال ناج. براين كيرنيغان. براين هو عالم كمبيوتر أمريكي عامل في مختبرات بيل باللابز إلى جانب مخترعي يونز كين تومسون ودينيس ريتشي، وساهم في تطوير يونكس. وهو أيضا مؤلف مشارك في لغات البرمجة AWK و AMPL. أصبح اسم كيرنيغان معروفا على نطاق واسع من خلال المشاركة في تأليف أول كتاب عن لغة البرمجة C مع دينيس ريتشي.
كين تومسون هو رائد أمريكي في علوم الكمبيوتر. بعد أن عمل في بيل لابز لمعظم حياته المهنية، قام تومسون بتصميم وتنفيذ نظام التشغيل الأصلي يونكس. كنا يشار إليه عادة باسم كين في دوائر القرصنة، وهو رائد أمريكي في علوم الكمبيوتر. حصل كين تومسون على درجة البكالوريوس في العلوم في عام 1965 ودرجة الماجستير عام 1966 في كل من الهندسة الكهربائية غيدو فان روسم هو مبرمج هولندي يعرف بأنه مبتكر لغة البرمجة بايثون. في مجتمع بايثون، عرف غيدو بأنه ديكتاتور خيري مدى الحياة، بمعنى أنه يستمر بمراقبة تقدم تطور بايثون، متخذا القرارات عند الحاجة حتى تنازل عن هذا المنصب في 12 من يونيو 2018. يعمل حاليا في دروب بوكس، حيث يقضي جزءا من وقته في تطوير بايثون. كان يعمل لدى جوجل. دونالد نوث هو عالم كمبيوتر أمريكي، عالم رياضيات، وأستاذ فخر بجامعة ستانفورد. يعتبره الكثيرون الأب الروحي لعلم تحليل الخوارزميات، حيث ساهم في تطوير وتنظيم أساليب رياضية رسمية لتحليل التعقيد الحسابي للخوارزميات. كما أنه مؤلف الكتاب الشهير فن برمجة الحاسوب، والذي يغطي بشمول استخدام الخوارزميات المختلفة في البرمجة. في النهاية، لم يتم إنشاء برمجة الإنترنت والبرامج في ليلة واحدة وشخص واحد أو شركة، إنها مزيج من ابتكارات كل مبرمج أوصلنا إلى ما نحن عليه اليوم. إن أعظم شيء في عالم البرمجة هو أنه يتحسن دائما. ونتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم، واضغط إعجاب وزر اشتراك بالقناة ليصلك كل جديد.